يسرني بهذه المناسبة السعيدة، مناسبة عقد المؤتمر المعمداني الرابع للخدام في بلدة عجلون من أعمال الأردن، وبوجود عدد من اللبنانيين الذين حضروا هذا المؤتمر، أن أقدمهم في هذه العشية حسب أسمائهم: سمير سويس، الكنيسة المعمدانية عجلون. جميل حداد، الكنيسة المعمدانية عجلون. فايز سخنيني، الكنيسة المعمدانية طرابلس لبنان. ابراهيم وكيم، الكنيسة المعمدانية الميومية. باجت بطاسي، الكنيسة الإنجيلية الحرة عمان. إميل جورج، الكنيسة المعمدانية طرابلس لبنان. عجلون. القس توفيق مشرقي، الفيوم القطر المصري. أنيس شرش عجلون. رزق الله قسطنطين، الكنيسة المعمدانية بكفية لبنان. فواز عماش، كنيسة إربد المعمدانية إربد الأردن. سلوى حداد، الكنيسة المعمدانية جرش. فايز يوسف، الكنيسة المعمدانية طرابلس لبنان. جريس فخوري، كنيسة عجلون المعمدانية. نجلة مارديني، الكنيسة المعمدانية عجلون. بديعة التالي، الكنيسة الإنجيلية الحرة عمان. ماري تادرس، كنيسة المعمدانية عجلون. ماري وكيم، الكنيسة المعمدانية الميومية لبنان. فريدة يوسف، الكنيسة المعمدانية طرابلس. بدر عفاش، الكنيسة المعمدانية بكفية. نبيه النمر، الكنيسة المعمدانية إربد. الأخ جوزيف الأشقر، الكنيسة المعمدانية بكفية لبنان. قس الياس صليبي، الكنيسة المعمدانية المصيط ببيروت. سليم قوار عجلون. مكان هو اسم يسوع الحبيب عند احد الاخوة، في بيت احد الاخوة الغيورين المحبين للرب، الذي فتح بيته لاستقبال اللبنانيين وغيرهم من الذين حضروا هذا المؤتمر، الاخ سليم قوار. واني باسم هذه الجماعة الكريمة الحاضرة اوجه اليه الشكر قلبي، راجيا من الرب ان يكافئه عنا خيرا، نظرا لضيافته الكريمة التي اظهرها لنا بهذه المناسبة. ولذا ستسمعون الان بعض تسجيلات ترانيم من الاخوة اللبنانيين وغيرهم. اهلا وسهلا فيكم الجميع. يسوع من أعلى سماه بحبه نجاني إلا عن الغضب الله سوف فداني. يسوع من أعلى سماه بحبه دمه شفق على الصليب ناداني وقال يا حبيبي. دمه شفق على الصليب ناداني وقال يا حبيبي. إني لنفس الطبيب لما يكون عندك جروح بشتك يا عالي يا عالي. يا محبوبي قرب لا ضوبي لا تفكر إلك بالأرض غير الصعوبي. نادى وقال يا محبوبي قرب لا ضوبي لا تفكر إلك بالأرض غير الصعوبي. للعالم كله مكروه
لكن انا ما رحتوش. العالم كله مكروه لكن انا ما رحتوش. تملك عليه ومكروه، تملك عليه ومكروه، شاهد عياني عياني. آخر الزمان في كل مكان مكان، غاضب يجب أعجوبي بيلدع الإنسان إنسان. عينة آخر الزمان في كل مكان مكان، غاضب يجب أعجوبي بيلدع الإنسان إنسان. والمؤمن يبقى بأمان بفضله قلبي حنان، والمؤمن يبقى بأمان بفضله قلبي حنان. ماشي بضربه على الأوطان بيشاهد ابن الإنسان بالمجد الرباني الرباني. عشية بنعمل له زيارة زيارة بشركة أخوية لأخو بشارة بشارة. في كل ليلة عشية بنعمل له زيارة زيارة بشركة أخوية لأخو بشارة بشارة.